يوم التلات اللي فات ناس كتير فرحت وهيصت بدرجات الثانوية العامة، وكلنا باركنا لأوائل الثانوية العامة. لكن في بعض الطلاب ما عجبتهمش درجاتهم، وكانوا شايفين إنهم يستحقوا أكتر من كده. وأنا بصراحة مع الناس دي، لأن كل طالب بيبقى عارف هو حل إزاي، وبيبقى متوقع الدرجة اللي يستحقها على مجهوده وتعبه طول السنة، فتجيله النتيجة بدرجة أقل من اللي كان متوقعها. فدي بتكون صدمة كبيرة جدا عليه وعلى أهله. فعشان كده وزارة التربية والتعليم أتاحت فرصة للطلاب دول إنهم يتقدموا بطلب تظلم على المادة أو المواد اللي هم حاسين إنهم اتظلموا في درجاتها. والوزارة حددت ميعاد لفتح باب التظلم. فلو عايز تعرف خطوات التظلم والرسوم اللي هتدفعها والميعاد اللي هتقدم فيه تظلمك، اشترك في القناة الأول واعمل لايك للفيديو ده علشان أقولك إن الوزارة هتفتح باب التظلم بعد 14 يوم من تاريخ ظهور نتيجة الثانوية العامة. يعني زي ما انتوا عارفين النتيجة ظهرت يوم الثلاث اللي فات يوم 22 يوليو، يبقى علينا ان احنا نستنى اسبوعين من التاريخ ده. يعني تقريبا نتوقع ان باب التظلمات هيفتح يوم 12 اغسطس باذن الله. وعايزك تاخد بالك من حاجة، ان الوزارة محددة رسوم على كل مادة انت هتتظلم عليها. هيوصل مبلغ الرسوم ده ل 300 جنيه في المادة الواحدة. فاحسبها انت بقى، لو انت هتتقدم على مادة واحدة يبقى هتدفع 300 جنيه، ولو هتقدم اكتر من مادة يبقى اضرب ال 300 جنيه في عدد المواد اللي انت هتتظلم عليها. وركز معايا علشان تعرف انت هتدفع مبلغ الرسوم ده فين. هتدفع مبلغ الرسوم ده في اقرب مكتب بريد موجود عندك، وهتاخد منه وصل. وخد بالك لازم تحتفظ بالوصل اللي هتاخده من مكتب البريد علشان هنحتاج الوصل ده بعد كده. وكمل الفيديو ده معايا علشان تعرف هنحتاج الوصل ده في ايه تاني. قبل ما انسى، ما تقلقش بالنسبة للرسوم اللي دفعتها. ممكن الرسوم دي ترجع لك مرة تانية لو المراجعة اثبتت انك على حق وكان لك درجات وما اتحسبتلكش. وبعد ما دفعنا الرسوم وخلصنا موضوع مكتب البريد، تعال اقولك على الخطوات اللي هتعملها علشان تقدم طلب التظلم بتاعك. اول حاجة، روح هات الوصل اللي احنا لسه مسددين بيه مبلغ التظلم في مكتب البريد، فاكره ولا ضيعته؟ وادخل على موقع التظلمات التابع للوزارة. بعد كده سجل الدخول عبر البريد الموحد، ودخل الرقم السري الخاص بيك. بعدها اختار المادة او المواد اللي انت عايز تتظلم عليها. هيظلك ميعاد بمراجعة درجاتك في المواد اللي انت اخترتها. اما بالنسبة للخطوات اللي هتحصل بعد كده، لو حصل ونتيجة المراجعة اثبتت ان ليك درجات ما تحسبتلكش، هيتم ارسال رسالة ليك بنتيجة التظلم، وفي الحالة دي هيرجعوا لك مبلغ التظلم اللي انت دفعته قبل كده. وساعتها يبقى افتكرني وادخل في التعليقات وقول لي جبت كام، علشان اقولك على الكليات اللي تناسب المجموع بتاعك. وبالتوفيق والنجاح، وتابعني واشترك في القناة واعمل لايك للفيديو علشان يوصلك كل الاخبار عن التعليم في مصر. وسلام.